وصحبه أجمعين. يا محمد بن زايد يا دعاء صالح حي يا دعاء مفتي يا سلام عليكم سيد سعو فيما بقوا ربنا واحد فيما حجازين فيما اسمع فيما ماجكل فيما احد يحكي على كوينان ده اضاف ويناك شيء عام غير ده حوض خيال فعليش تقول ان هذين على عشير يحكي محمد فيما يعني يحكي دبر صاحبي اعلى عين يعني تجعل يعني ده اضاف ويناك شيء عام بصلنا شديد جدا الله اكبر دال قوبو دال شزير الله دالي ديوخ شاش أربعتن بوشمانيق شزير قوشتر ديق الخول شو تاون خاطرك تزير ثانية برك بيخلو شيء اشتمتك شعيوي وزير تدور دش نحكي قوم حاجة شاش دوتشي بو ما شاء الله ديك ناكل ان شاء الله نحكي قوم ناس ضعدي أمانة أمانة